كل شيء خلقنا زوجين لعلكم تذكرون ففروا إلى الله. سبحان الله. ما شاء الله. ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله. والله أكبر ولله الحمد. ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد. الله الصمد. لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله